صلاة العيد أثابكم الله، صلاة العيد أثابكم الله. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، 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 الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر، الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، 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 الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله جلت قدرته والله أكبر تعالت حكمته وسبحان الله تبارك اسمه وتعالى جده ولا إله غيره. والحمد لله
تسبح له السماوات بافلاكها وابراجها، والارضون بسهولها وفجاجها، والبحار بحيتانها وامواجها. والله اكبر هو احق من ذكر ومن عبد، وارأف من ملك، واوسع من اعطى. وسبحان الله وبحمده اقرب شهيد وادنى حفيظ، يحول دون النفوس ويأخذ بالنواصي ويكتب الآثار وينسخ الآجال. والحمد لله لا مانع لما أعطى، ولا مضل لمن هدى، ولا راد لما قضى. أحمده سبحانه وأشكره على واسع الفضل وجزيل النعماء، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله، خاتم الأنبياء وإمام الأتقياء، صلى الله وسلم وبارك عليه، ما ارتفع ذكره في كل الأرجاء، وعلى آله السادة الشرفاء، وعلى أصحابه الكرام النجباء، والتابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأوصيكم أيها الناس ونفسي بتقوى الله عز وجل، فاتقوا الله رحمكم الله، فالله لم يخلقكم عبثا، ولم يضرب الذكر عنكم صفحا، خلقكم لمعرفته وعبادته، وأمركم بتوحيده وطاعته. قامت بذلك الحجة، وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا. فتداركوا رحمكم الله أعماركم قبل انخرام آجالكم، ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. الله أكبر، القلوب إلى ربنا مفضية، والله أكبر، السر عنده علانية. أيها المسلمون، عيدكم مبارك، وتقبل الله صيامكم وقيامكم وصدقاتكم وصالح أعمالكم، وجعل سعيكم مشكورا وذنبكم مغفورا، وزادكم في عيدكم فرحة ومحبة وبهجة وسرورا. أديتم فرضكم وأطعتم ربكم، فافرحوا بفطركم كما فرحتم بصومكم، وإن لكم فرحة كبرى بإذن الله حين تلقوا ربكم. معاشر الأحبة، شرعت الأعياد في ديننا لتقوية أواصر المحبة، وتزكية مشاعر المودة، وتوثيق أواصر العلاقات. ولهذا كان من شعائره التجمل باللباس، والتوسعة على الأهل والأولاد بالهدايا والأعطيات، واللهو المباح، وتبادل التهاني بين الأقارب والأصدقاء، وما يتخلل ذلك من مظاهر الألفة والبهجة والسرور. الله أكبر، ما تنزلت الرحمات من الرحيم الرحمن، والله أكبر، ما صلى المسلمون على سيدنا محمد سيد ولد عدنان. معاشر المسلمين، ولا يعيش المرء بهجة العين وفرحته إلا بالحب. بالحب يكون التواصل، وتنسجم اللحمة، ويصدق التكافل، ويتحقق التعاون. والحب هو الذي يحفظ العلاقات الإنسانية ويوثق الروابط الإخوانية. هذا عيدكم أهل الإسلام، إذا تحقق فيه الحب زال من النفوس الاكتئاب والانقباض. ذلكم أن الإنسان روح تسمو، وعقل يدرك، وقلب يحب، وجسم يتحرك. الحب عواطف ومشاعر وسلوك وإعلان. الحب شعور فطري إنساني نبيل يبرزه ويظهره سلامة الصدر من الغل والغش والحسد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان،
ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.